الطبيعة، يلقى الكاوش والبسكوت. هذه الانسجام. يلقى هذايا حقد عليك. انا نلوج على روحي، وينو العبدلي؟ وينو العبدلي؟ كلها عطيتها، الكل عطيتها، وينو العبدلي؟ الخبيزه معنا ما نمنش ما نمنش. ريت جماعة ولا كل شيء. وهي اكثر صفحة ما نمنش يا ماما، تعرف شنو؟ ان شاء الله برجي باهي. باهي، خلينا نشوفوا قبل ما نتعداو الابراج مدام. شنو؟ بسمه. برجك كافون؟ محمد. ها؟ enceinte؟ قلت لك كيفون باش يقوم هكا صاحبي، نمشيش حسيتك لا. لا ولا لا. ولا لا. ناخذ عليك يا اخي. حتى انا انا ما نخش عليك. بالرسمي اللي قال لطفي العبدلي في تونس غلط. مدام بسمه. راك خلينا نشوفوا نوارة. الساعة. اي لحظه، بعد هذه الامور تنجم تكون مهمة للعباد، فما عباد صدقنا نحترموهم كمان. باهي، شنو اهم الحاجات اللي تنجم l'harmonie، الانسجام، يحب الناس كل. توازن وهارمونيه على الاخر. واسمع وباش تعمل. يلوش البسكوله يوزن. أيوة. يوزن، أي. فهمت؟ وباش تعمل اللي يلوش في التوازن généralement يمشي هكا صاحبي، عرفتك بالضبط. هذه هذا يخرج للطبيعه، يلقى الكاوش والبسكوله. هذه الانسجام. يلقى هذايا حقد عليك. انا نلوج على روحي، وينو العبدلي؟ وينو العبدلي؟ كلها عطيتها، الكل عطيتها، وينو العبدلي؟ ريت سيناريو محلاه، ريت سيناريو البسكوله، والبسكوله تعطي الميزان في المخ. خلينا المراة. يا كفا يا احمد. رجعنا مع الأبراج من هذه بعد. ورقة الاعمال الانسانيه، باش تكون برشا اعمال انسانيه ان شاء الله. اصرف اصرف. كيما هاي ماشي. تفضل مادموزيل اسماء. لعبه خشبيه. السوم. اختار اللي تحب، هذه أسماء الدوغيه العثماني. مزيانه كيف. اختار juste الورقة اللي تساعدك السوم. اسمع يا آه، خويا، شكون نختار. عمل فيك؟